يبقى ده بالنسبة لرجال الأعمال، أي الرأسمالية الكريمة المحترمة التي تتعاون مع عباد الله ابتغاء مرضات الله. لصاحب الأرض كما ذكرنا وممولها 77%، ولشركة الدائرة الثلاثية 23%. بنحسب دخل أول شهر، هذا الشهر هو المقياس الأول والأخير. بنشوف 22% يعادل نسبة كام في هذا الشهر؟ 10 قروش، كل شهر تورد 10 قروش. زادت بعد كده فهي لكما، قلت فعليكما. أما البنك المبجل المحجل اللي ما عادش يلاقي غير الأبرص يلعب فيه، أوريك أنا أديك فلوسك فين؟ حجيني والله لا يوعاك تجيني كمصلحة حكومية مش عايزك، كبنك عام مش عايزك، بنك خاص على دماغي من فوق. أصل العام عام على نفسه، عام على نفسه. الفخامة خدته زيادة فنسي إنه من طين. البدلة والجرافطة والكرسي نسوه. الإدارة البنكية والإدارة الكرسية والإدارة الوزارية والإدارة الحكومية نسته. هي له أنه الله ويحاسب الناس كيفما شاء، لأنه حكم وفلوس وهجايص. ما عرفش إن ده هوى من هوى وغرة وميقات 60 70 فوق ال70 مبين ومعلوم، وبعد ذلك نلقى الله. لا، ما حسبناش دي، فكرناها انت النهارده سليم بكره لا، النهارده وبكره سليم ممكن تصاب فيما هو اعظم، فتقوى الله احسن لك. وعيتم ليه اخرنا الرأسمالية المحترمة وليسوا بالشرفاء؟ رأسمالية كريمة، رأسمالية كرماء وحكماء. لأن فيه اللي اتقال له على الآلة أنزلها لك ب500,000. طب أنزلك آلة ولا 2 يا باقفل؟ دي مدينة الشمس متكاملة يا أبو جهل. وبعد كده تيجي على هذا النموذج تقول أنا عايز الآلة دي يا أبو جهل، يقول لك خد دي. عايز المرش ده علشان أقول لك خد، عايز المنضد ده علشان أوديه القرى السياحية خد ده. إنما تسوق العبط على العبط وأنت أهبل أصلا، لا اتعلمت ولا معاك فلوس، يعني لا علم زيادة عن التسعة عندك ولا فلوس أكتر من اللي نعيها عندك. مثل. فيا أصحاب البنوك العامة والخاصة، عندما تأتي وتعي ما يقال من خلال مدينة الشمس التي سترتقي الصحراء غصب عنك وعن من مسكك هذا الكرسي وهذا المال، وبمالنا إحنا وبإدارة كرسينا إحنا، لأننا قطاع خاص يا حبيبي. نعين من ينفع ومن لا ينفع نبتره، وليس بموته لو أمتناه فاستراح، ولكنه اعلم أنه سيكون ميت وما هو بميت، سكران وما هو بسكران. من لم يعي ما يسمع بعد الآن، لأن دي آخر تسجيلاتي كما وعدت وكما قلت، بس علشان تعي الرأسمالية إلى أين؟ أصلا مفكر أنا معاها فلوس، جاتك خيبة، ده أنت هتسيبهم إمضة واحدة. راح الولد بفلوسك اللي أنت قاعد تجمعها له من المال المدنس من الحيل. فاعلم أن أتى فرج الله بآلاته اللي إحنا له في الأرض خدام حتى نقيمها في مدينة الشمس التي تسبح في نهر اللجين. فإخواني في الله الكرماء الممولين بالأرض والمال، المال
سيطهي على الأرض آلات ديمومة لصاحب الأرض، وكلاكما لكم 77%، وللشركة صاحبة هذا العلم وهذا المسمى كمدينة الشمس، لأنه في ذاته اختراع يأوي أبحاث واختراعات، مثلث ما لا عين رأت يا أبو جهل. ده لو هربي فيها ويز ال10 فدادين دول، اعلم ان انا هشتري بيهم باقي افدنه وبط وجاموستين في ال10 افدنه دول. شوف انا هعمل فيك ايه، وممنوع تاخد توكيل، وشوف انا هاكلك قراط وفدان ازاي. فاصحاب هذه الراسماليه الشرف الكرماء لصاحب الارض وممول آلات الديمومة عليها لكلاكما 77%، وللشركة 23%. وللبنك اللي سيأتي ويشتري الأرض ويكللها بآلات الديمومة التي بها نحن له مغششين حتى يتمكن من العلم ما وضعناه عنده، حتى لو عطلت يا ازاي يصلحها، افرض متنا اي افترقنا، والموت نواة الإحياء، يكمن في باطنه الإحياء لأنه فراق. فأتمنى من الله أن أفارق الآن وليس من قبل، عندما أتيت يا أيها الديل المدنس وكان ديلك على أفاك، وكان مقياسك اللا نوم بعد أن رأيت هلال المثلث، وأعطاك على نفتك يا متعجرف يا أبا جهل يا أبو جهل. يا عم الله، مش هقول بقى اللي عمل واللي ما عملش، ده أنا به عامل وعامل وعامل 3 عامل، ويرده الله بعمل لا يعلمه إلا من عمل له هنا، أنه في الدرك الأسفل، ولكنه لابد أن يرتقي ويهوى بقانون الهاوية إلى 70 بداية اللانهاية 70. فيا صاحب البنك العام الخاص أصدقائنا، لكن العام عمت وغمت عليه نفسه بالمرض القائم على العجرفة والهندمة، وهو لهم هندم ولا نافع أصلا، وفقير وشغال في بنك وماشي على رجليه، ومدير بنك وجايله العربية كده شهلاصة شهلاصة. مش انت بس يا اخويا، مش انت بس يا سيدي، ما هو اجل تنسى، ما هو من جميع الفصائل اصدقاء. أين المبر؟ نكون امامه ولا من يرانا عبر الشاشه ولا لا حول ولا قوه الا بالله. فللبنك العام اللي عام ولا بشيء، وسيأتي مزاحف لهس السرى حبيبات الرمل، سرى حبيبات الرمل. هذا البنك اللي هو بتاع الشخص التايه اللي بقول له فيه بيستلي مولد النبي بقى، وفي عسليه ال5 بسير، عسليه كده نبوت الرغيف 5 بسير، مش مولد النبي بقى كل حاجه ببلاش ورخيصه هترخص، بس دي اجور رمزيه. وعملت سائل عبط على اللبط، ده انا البط من تليار واحد التليار زيك يا من حسبت انك استاذ وانت هايف
فيا صاحب البنك الملوث، لا نتشرف بالتعامل معك، ويوجد ما يسمى بنوك خاصة، تمويلات خاصة. يوجد بنوك انت كصاحب بنك وشغال في بنك وبقيمة بنك لا تعي عن بنوك تانية تعمل في مجالك شيء. ما ده من اسرار الشغل يا بلابنضة. لما تيجي على بلابنضة تفهم، هتجيب الارض وغصب عنك وتقيم عليها المشروع وغصب عنك، وتاخد 77% والشركة تاخد 23% وغصب عنك. هذا هو المطلوب. بس كبنك يا اخي ابرص ومعفن. انما البنوك الفرع الخاص على دماغنا من فوق، تجيب الارض عليها الالات له 77% حلالا زلال دون شتيمه، وردت علينا الشتيمه ونحن للجميع اسفون. فحتى لا انسى، وليس على الإنسان بني النسيان حرج، أكمل لكم ما قيل لي عن ما قلته على حدود مصر وإسرائيل. فقال لي هذا الشخص: نريد ونريد ونريد ألا يعبر أحد لا هنا ولا وبعض الشروط. فقلت له إنه لهين، لأن كل شيء موجود، إحنا هنحط أبو قرش على أبو قرشين ينجب المثلث، وكفى هذا شر ذاك وذاك شر هذا. ولكن علمت بما سنكلفك من مصاريف؟ قال: نحن جاهزون من جنيه، جن معفراته بقى، إلى مبلغ مش هقول لك عليه. فقلت له: عندما نضع هذا السور اللي يشكل رصد ليزر قائم على الذرة البصرية يرصد، يكلف كام؟ فمقابله هذه التكلفة أي هذا الكم القائم على تكاليف لإضراب هذا وذاك، هذا الجار وذاك الأخ، إلى أن يعي أنه أخاه، ولكنهما لا يعي ما يفعل، وكل ما يعي فرح بما لديه ويعيه ويريد فرضه على الآخر، لأن يراه قانون من وجهة نظره القائمة على الغاية تبرر الوسيلة. لا خلاف في هذا المقياس. فعندما يأتي مقياس الحق، أي عندما يأتي الحق ومقياسه، فقال له الحق على لسان من يريد إصلاح من هم بالأرض، أي الخلفاء منهم الضال اللي لا يعي عن الطريق ولا المثلث شيئا، والمهتد الذي رآه عرجون قديم بقانون عبادة الأقلاء، عباده الأقلاء. فقلت له هيكلف كذا مليون مثلا، فإيه رأيك إن هذا السور اللي هنرصده بالشعاع البصري اللي يترجم الليزر تفاعله مع الإشعاع البصري المؤدي إلى إعصار يصيب الدودة اللي بتمر عبر الأرض، الخطوط الأرضية، الطعم يعني طعم، ما هم بنزرع غلة أو رز بتلاقي في الأرض طعم بيفتح المسام والخلايا للزرع حتى تستنشق وتتمدد. فأتى أبو قردان صديق الفلاح يخفف
يخفف هذه النسبة حتى لا تأكل الثمر. واعلم أن أكلها من طين، ولكن مصائب قوم عند قوم فوائد. ما هو طعم مكون من أكل طين ومن طين، تراه دودة حمراء بها دم، دورها طعم نصطاد به سمك وحيتان من لجين، طعم دوره كده، تسبيحه كده، صلاته كده، صلاته موصولة في الصنار، وتسبيحه يسبح في فم صاحب النصيب، إن كان لجي ولا إن كان حوت ولا إن كان بسري. فقلت له ايه رأيك عندما نضع هذه الملايين أي المليارات جانبا مع هذا السور ونحتسي كوبان من الشهد ثمنهم 10 ساغ، مية وشاي وسكر 3 مثلث ثمنه 10 ساغ، يدينا كوبايتين للزعلان والمزعول عليه. يحتسي هذان الكوبان من الشهد ثمنهم 10 ساغ، يوفروا مليارات مصاريف تضر وتضر الآخرين، ونوفرها ندير بها مشاريع في مدينة الشمس، ويستفيد بها هذا وذاك، وتكون خدمة للآخرين اللي بشكل سواح ونحن لهم خدام. يبقى بدل ما نوضع سور بيننا وبين بعض وهمي، تيجي تعدي من الهوا كده تلاقيك اتخربت كده اهو دون ثمن. فهذا سلاح يشكل الدمار وما أسهله، ولكن العمار أسهل أيضا وأوهن، ولكننا استصعبناه لأننا ننتمي إلى طريق الشيطان اللي عايزنا نفضل هنا شوية، ولكن طريق الرحمن اللي هو طالبين منه أن يصطفينا ويرتقينا ويرفعنا، هذا هو المقياس حتى تصيب. يبقى سنضع هذا السور وملياراته جانبا ونشرب كوبايتين شاي ونتصالح، ونضع هذه المليارات في مشروع مدينة الشمس التي تضيء على هذا وذاك، ويرى الضياء هذان الزوجين إلى أن يرضى الثالث، وبعد ذلك البقية تأتي من خلال خط الحقيق اللي يبدأ بمصر رقم 1 القبلة الأولى. أولى القبلتين كانت بيت المقدس آنذاك، ولكنها ستشكل رقم 3 في الحراك لأنه صراط مستقيم. مصر رقم 1، 2 أولى القبلتين، 3 بكة، كما كان المثلث في البداية رقم 1 بكة بداية لا نهاية، رقم 2 أولى القبلتين، ولذلك تراه أولى القبلتين من هنا وهناك ذهاب وإياب، يشكل صراط مستقيم. عندما يعمل هذا المثلث يشكل لنا شكل هرمي بالشكل الآتي: رقم 1 مصر، رقم 2 لأنك تحج مصر فستحج علم المثلث، وخد الأهرامات مفتاح مقياس يشكل مفتاح نواة العشار إلى أن تعي من سبقونا بيوم الله وحطوا رحلة ال1000 يوم المسمى بالفيوم، اللي بتبدأ من الجيزة صحر لحد الفيوم، بتروي حبشتك يقول لك احنا بنروي بالراحة. طب ما بتروي بالراحة، عايز مية عايز كهرباء، طيب والراحة ما انت دافع فيها يا ابو راحة. فتكملة لمن طلب منا ككيان شركة الدائرة الثلاثية لأبحاث المياه والأعلام صوت لا يرى إلا أهله، هذا يشكل سلاح الحرب، وهذه الشركة استبدلت سلاح الحرب بسلاح العلم، تركت سلاح الحرب وحملت
سلاح العلم، لأنه قانون واحد، ولكن هذا قانون الموت وذاك قانون الإحياء. فسنترك سلاح الموت اللي أدى لكل بلدة والأخرى أهل، لأننا من أنجبنا الخواجة والمسيحي والمسلم، لأنه جسد مثلث، الساقين مسلمة، الجسد مسيحي، اللب أي العقل يهودي. ونكن لهذا الهراقل الذي ازداد صفر الاحترام بمقدار صفرة التي ازداد بتكامل نواة المنظومة الصفرية. وبعد أن تضاء هذه الذرة علمنا أن يوجد خلية قد أنارت، ولكن أما بعد ستنجب حرف ورقم، حرف يشكل اسم لهراقل ورقم تاريخ ميلاده وزوجته التي انشقت من ضلعه الأيسر، ولذلك تلاقيه هو في الميمنة في مدينة الشمس وزوجته في الميسرة، أعلاهم الشمس أسفلهم القمر، ملقيان على التراب. لا، إنهما من تراب، علهم أن يكونوا لمن نطقا باسم هذا التراب مقياس من خلال آلة التفجير اللي ستوضع لهما كهراقل وغرام مجسمين من تراب، عبارة عن أفدنة لها أطوال وبعد معين ومعادلات نسبية كونية علمية. ولذلك على نواة العشار العشرة أفدنة تشكل نواة العشار، إلى النعي المئوية 99 18 المكتوبين على ايدينا وال81 99 وانت الخليفة، يبقى ده المئوية. نبقى محترمين ونعمل حساب يوم الله الألفية، ما عجلناش حاجة عشان نعبرها. بعدها يوم ال50 اللي هو العشرة أقطار، وبعد هذا اليوم يوم المئوية، يوم الايه السماء الأولى أي الجنة، اللي يومها ب100,000 اللي دركنا منها 100,000 عام مما نعد. وذكر هذا اليوم المئوي القائم على 100,000 والألفية اللي تشكل مدار النجم، وال50,000 اللي يشكلهم 10 أقطار بين كل سماء وأخرى. بوابة، ولذلك تشكل رقم 11 الفلق. انت اهو رقم 1 بتعد 10 1 2 3 10 ال11 السماء الأولى، يبقى ده 10 يوم ال50 ال11 السماء الأولى يوم ال100,000. كل ده بتاخده في برق البصر، بس لابد أن تعي خطيت قد إيه في هذه البرقة، ما علمتش فتبقى محشور أعمى وكتابك ورا ظهرك ما انتش عارف تاخد منه أي عرجون، لا قديم ولا جديد ولا أي حاجة. فقلت له نضع هذا السور اللي هيكلف مليارات وعليها أنت قادر، سنسخر هذه المليارات في مشاريع تنجب، ابدأ من الأزواج كلها أي أم الأزواج، الماء والكهرباء، وبعد ذلك هذه المدينة مدينة الشمس نضع فيها من كل الأزواج زوجين. بعد عام شوف هيكونوا كام، يبقى ده ذكر وأنثى من تراب ملقاه على الأرض بشكل 5 أبدنة 5 أبدنة، أعلاهم الشمس أسفلهم القمر، بينهما يجري نهر وكلاهما جنتان، جنة الذكر وجنة الأنثى، تراهم ممددين بشكل 5 أبدنة طول و5 طول، مع مراعاة أن يقصر منهم للقمر تحت أرجلهم ويقصر من رؤوسهم حتى نرتقي بالشمس على رؤوسهم. طيب صفات ويقبض إلى أن نعي من يدب أنه سيأتي يوم ويصف من خلال المادة التي تكونت منها الصفات
عندما تفصل الآيات المية لوحدها والجسد اللي يرجع للتراب والروح تطلع بمعرجها المئوية ولا الألفية ولا نواة العشار والنفس التي ستنعم. هذا المسلم. فوجب علينا ترك صور الشر ووضع بديل له نهر مياه يجري به ثروة سمكية يأكل منها هذا وذاك ويرتقي نهره هذا وذاك، لأنه سيكون مرصد سياحي للأمة كافة، للمسلمة واليهودية والمسيحية. تبدأ بمصر رقم 1 تحج المثلث وعلمه، رقم 2 بيت الله الحرام بكة، رقم 3 بيت المقدس. نعي أن هذا المثلث يشكل حجيج علم ومناسك للمسلمة واليهودية والمسيحية، إلى أن يعي الكافر والمشرك والملحد إلى أين هو ذاهب كمثلث. ضع علمت ماذا قلت لمن طلبنا للشر؟ قلت له نضع ثمن الشر في مكيال الخير ونتصالح بكوبايتين شاي ب10 ساعة، هيوفروا ملايين. الملايين دي نعمل بها مشاريع تثمر وتنجب من خلال الخلال. وتقوى الله يا أخي. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا رسول ما فيش